السلام عليكم الدراري، نتمنى انكم تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. عندنا الحصة ديال الظهر. اليوم غنشارك معكم التمارين كاملين اللي غادي ندير ان شاء الله في الحصة ديال الظهر، فتابعوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. نتمنى انه يعجبكم وتوكلنا على الله. من بعد ما تسخنوا الدراري مزيان الكتاف، يعني كل حصة تنسخنوا الكتاف مزيان عاد كنبداو، لان كما كتعرفوا الكتاف هما اللي كيقدروا يتقاسوا في اي حصه، سواء اي حصة كما بغا يكون ال muscle اللي غادي تخدم، ضروري خصك تسخن الكتاف مزيان، يعني ماشي غير شويه، يعني تسخنوا النيت، تسخن الكتاف مزيان وديك الساعة عاد تبدا تخدم الحصة ديالك. فدابا ان شاء الله غادي نبداو directement، حيت انا déjà سخنت، غادي نبداو directement في الحصة ديالنا ان شاء الله. التمرين الاول هو هذا ان شاء الله اللي غادي نديرو. التمرين الثاني غنشارجيو مزيان le corps، لحقاش الدراري كما شفتوا معايا، هذا هو التمرين الاول اللي تندير في الحصة ديالي ديال الظهر. ودابا ان شاء الله غادي ندوز للتمرين الثاني، خليكم معايا ان شاء الله وكملوا معايا الفيديو، غادي تشوفوا التمارين اللي غادي ندير في الحصة كاملين ان شاء الله. الدراري كما كتشوفوا معايا ساليت التمرين الاولاني، دابا غادي ندوز ان شاء الله للتمرين الثاني. خليكم معايا وتشوفوا ان شاء الله الخدمة كيفاش دايرة في التمرين الثاني، وما تنساوش تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا التمارين كاملين باش نخدموا ان شاء الله. المهم التمرين خصو يدار بشوية وجبد la barre. الدراري كما كتشوفوا سالينا التمرين الثاني، ودابا ان شاء الله غادي نبداو في التمرين الثالث حتى هو 4 ديال السيريات، 15 15 20 20 على ما خديتيه، والبوا كدير داكشي اللي خديتيه، ما تكلفش على راسك. بسم الله. بالنسبة لي دابا ان شاء الله غادي ندوزو للتمرين الرابع. الدراري حتى التمرين هذا راه صعيب صراحة بالنسبة لبنادم اللي ما عندوش السمطه وكيتقل راه صعيب، ولكن اللي مولف تيخدمو ما يخافش. كما قلت لكم الدراري هذه تقريبا 100 كيلو هنايا، غادي نحاولوا نكونتروليوها مزيان ان شاء الله ونزيدو فيها ال série الثالث. مشينا الدراري، بسم الله. الدراري كما كتشوفوا التمارين ديال التمرين الثاني ديال ال lombaire، صراحة هذا التمرين زوين. كاين اللي تيخدموا بال disque وكاين اللي تيخدموا بال barre، كل واحد كيفاش كيخدم. انا الدراري تندير ال barre كنخدموا barre حتى هي زوينة. بسم الله. كتشد بجوج يدين وكتشد واحد معمر دابا يجربو ويرد عليا. هذا التمرين الثاني ان شاء الله في ال biceps، وهذا هو اخر تمرين في الحصة غادي يكون ديال ال biceps ان شاء الله. بسم الله. الدراري، دابا ما سخيتش بكم صراحه، ولكن وصلنا للنهاية ديال الفيديو. ان شاء الله غدا ان شاء الله غادي نشارك معكم حصة جديده، ونتمنى ان الحصة ديال اليوم تعجبكم. كما قلت لكم، كل سيمانه ان شاء الله راه غنبقى نشونجي التمارين، ما غاديش نبقى نلعبوا بنفس التمارين، حيت راه ضروري خصك تبقى يعني تنوع في التمارين. دابا تقريبا راه كل muscle فيه شي 18 تمرين ولا 20 تمرين، يعني نحاولوا حنا كل سيمانه غادي غنلعبوا وغنديروا شي تمارين في الشكل. فنتمنى ان تفاعلوا مع الفيديوهات اللي كنشر، حيت انا صراحة ما كنستافد حتى شي حاجة من هذه القناة هذه. انا الهواية ديالي هي هذه الرياضه، وباغي نبارطاجي مع الناس اللي عندي والناس اللي كيعرفوني وبزاف ديال الناس المبتدئين وهذا، نبارطاجي معاهم التمارين وكنتعلموا مني وكنتعلم منهم. هذا هو الاهم، هذا الشيء اللي كاين الدراري. فنتمنى ان يكون عجبكم، نتمنى الحصة تعجبكم. ان شاء الله نبارطاجيها معكم كامله، اما نبارطاجيها معكم تمرين تمرين، يا اما نبارطاجيها معكم حصة complète. المهم اللي نشوفوا كيفاش ان شاء الله. كنشكركم بزاف وكنشكر كاع الدراري اللي كيتفاعلوا مع les vidéos ديالي، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله الى حيانا الله. الله.